ما تشوف دوا الحال دي انا مكتوب لي احب القمر، دي انا مكتوب لي احب القمر يا بن سلوان. بس القمر عالي عالي. هو فين وانا فين؟ انا عيني رأت غزالة واقفة مع الزيات، لا بتشتري زيت ولا بتفارق الزيات يا عيون، انما لها جوز عيون خضر وغمازة. قلت لها يا حلوة تتجوزيني، قالت هات فلوسك هات. نولت لها 100 قبل 1000، قالت لي اشرب بهم شربات غيرك عماني 7 ملايين جنيهات. يا ويل قلبي يا المشحر يا يمه. سألتها مجوزي وتقول عزبي، سألتها مجوزي وتقول عزبي، ودخلي معي على العزبي داعي العزبي. أوف يا باي وبن سلوات يا ناس، وبن سلوات يا ناس دايم دوم عز بي، وانت حبيبي وحبيب كل الشباب. يا يما عذبوني عيون والفيق، يا يما عذبوني عيون والفيق. والله وعبيتي يا بن سلوان حرموني والفيق. اخ يا يابا والله انا سنايبر السرد دايم ما بين الشوق والفيق، صرت ابيع مشروب بالرياض. ويقولك طول عود الزان واقف، سالوا اللحم عني وخلوا العظم واقف. ولو كرمالك يا ابو صبح لقضي حياتي واقف، عبد مرهون ليوم الحساب.
واحتاجت بخنجر يدور ويلي في بطاف العمان ولبست سيفي واحتاجت بخنجر يدور ويلي في بطاف العمان لقيتها بين امها وابوها مغطى يا بندندي والريحان الله شو قعدوا محلي لكستيها بطرف من بخمسيتي قامت تجفل ريمات الغزلان قالت يا ابويا بقريت انتي ولد واللي بشدة جملة الطلياني كن قام ابوها للطلياني عبديهن وانا بحضر سيفات الذران والله ما اقدر عن مراعاك ما اقدر حبك لي جابين اللحم والعظامي يا غزين شاف القنوص وتضير ما كل قناص يعرف المرامي بعيني اليسرى سيوفين وخنجر وبعيني اليمنى عساكير نظامي أباتي منا ودي مني يوم صار يا ريت أبوها واحد من عمامي وشرفت أنا المشراف وقت الغروبي وهليت أنا من جيش دمعي صرايا وجاوبت نادي بالعواب الشعوب وناديت لا يا صاح ويش الخطايا ناديت لا يا ذيب قرب الصوب ولا رافقك يا ذيب لارض الخرايا قرب النحو وقال من تصحوب دربي كثار وباحث عن شلايا وعلمي بهم يا ذيب شق الجوب ويوم توادعنا وحنا صفا الصاحب اللي كل جسمه ذهوبي ومرصعن بالماس بين الشفاه عايل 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 يصقر يا ابو جيدايل واقدر على مهرها 200 بكره حايل 200 بكرة بكرة من بكرة ناق يعني فاهم هو عايل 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 يشقر يا ابو جيدايل مقدر على مهرها 90 ناقة حايل ويا شوق توكل بالله وانا العهد ما خونه واللي خون بعهد الله وعلى المقبره يشيلونه وحطوا قبر بعريضه وما
تركي يجي يعاده وبالمزرعة يقرا لي وعين وصرحوني بغنمهم حمالون العصايا وحرموني قعود البيت واجلس مع الصبايا وانت كليل ابو عاطف. والله لهجم وخطير عايم درست البنات وبطيل المديرة وقابل حبيبات. ايوه. ويا عم اعطيني بنتك واجعل ربي خلاها وجنة ما بدي جنة عالنار انا وياها. برقي الرهيف وغانت مستهلة وبرقرعدها نوديرة حبيبي يالله على ديار الحبيب تبله وتجعل محيل الراب بها خصيب. سلم على مظنون عيني وقله ومن جملة الايام هذا نصيبي وان كان الحبيب يا اخو قال لله ومع الضحى يا ابوي هات الطبيب. طيب خلاص طاولة اللي هاي يا غنم وارتعاي وقط في كل عود السنام قبله والليالي تعود. يا غنم وارتعاي وقط في كل عود السنام قبله والليالي تعود. يا هبوب الشمال واستدير للجنود ريحة حبي معاك مرحبا يا الهبوب. سيدرتين بالمدينة طافحين ظلها أرحلوا يا هالي وسكنوا يمها. يا هلي وين ميتيت وين جيرالي ميمات ابحشولي قبيري عذر بالبنات. والهان الزلمه ذبح. الله يسعدك الله يسعدك. صير بتين
لي حامية للعقاب والعيال النشامة حاملة للزهر. ادم ادم